ال rebound لجوزيف جونز، fast break، مايك بمرر، حلوة كثير، I love this game، حلوة كثير سلة باسل موجي بتمريرة من مايك. واضحة جدا بالإعادة 3. بلال، بلال بيخترق، بيعطي راميل، بلال تسديدة من نقطتين بسجل الطبارة، أولى نقاطه لبلال طبارة، بنزل فرق الأربعة. بالإعادة عم تشوف هون قد ايه حلوة التمريرة وقد ايه حلو ال finish منك يا باسل.